ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهارده هشارككم وصفه معايا. هعمل الكبده العصافيري اللي بتتعمل في السندوتشات، بيعملوها في المحلات بره. معايا كبده هي متقطعه عصافيري صغيره قوي يعني، ومعايا 70 سجق انا بس اللي بضيفهم عشان يطعموها، ومعايا طماطميه متقطعه وبصلايه متقطعه وفلفلايه وقرن شطه اخضر. تمام. معايا هي حله وهنروح على النار اهي وهنشوف هنعمل ايه. تمام، هوريكم. بصوا كده حبايبي، انا حطيت في الحله شويه زيت عشان ايه اخد الكبده والسجق تشويحه كده يعني ايه مع بعض. تمام. هنزل اهو بالكبده طبعا السجق ياخدوا بس ايه يعني زي صدمه، وانزل فوقهم بالحاجه وهقول لكم احط ايه كمان. تمام اهو، لهم تقليبه لغايه اما تحسي ان لونهم ايه اتغير. شويه الزيت. لو انت عايزه تقطعها كبيره يعني طبعا راحتك، بس انا بحبها عصافير عشان مثلا بعملها سندوتشات لولادي كده، احطها في الكايزر مع الكاتشب مع الطحينه اهي. ابتدى لونها اهو يتغير. دي تشويحه. تمام. هنجيب الحاجه وهننزل بها مع بعض اهو. بصوا يا حبايبي، انا ايه هنزل بكل اللي انا وريتهولكوا ايه اللي متقطع. تمام. بصوا كده حبايبي، انا نزلت ايه كل هو قلبته في بعض، سايباهم برضو ياخدوا ايه تشويحه برضو مع بعض، وهنزل فوقها بشويه خل وحوالي معلقه بهارات كبده وملح وفلفل وشويه شطه وليمونه. تمام. وهحط شويه ميه عليها صغيرين، على نص كوبايه ميه تستوي فيها. هوريكم احطها. بصوا كده حبايبي، انا كده ايه اول حاجه هحطها حوالي ايه شويه الخل اللي انا قلتلكوا عليه، حوالي معلقه ونص خل كده. ايوه كده تمام. بصوا كده حبايبي، انا حطيت معلقه وشويه صغيرين كده يعني معلقه ونص من بهارات الكبده، وحطيت الملح وحطيت الفلفل وحطيت نص الليمونه، وهنزل بقى فوقها بايه نص كوبايه الماء اللي انا قلتلكوا عليه. كل ده بعد ما ايه محطتش الميه اللي معايا، اخدتها زي كله صدمه كده مع بعض. تمام. انا كده بقلبها كويس عشان البهارات. ولو انت عايزه تعمليها في المقلايه عادي وما تحطيش فيها ميه زي ما تكون محمره عادي، احنا بنحبها كده، طريقتها كده تبقى حلوه قوي في السندوتشات كده. تمام. هولع بقى على النار واغطيها بقى واسيبها بقى شويه على نار هاديه كده. كده بقى حبايبي، وصفتي التانية هعمل السجق البلدي. هعمل بقى الخليط اللي انا هصوفه معاكم. انا كده حطيت في الكبه طماطميه على فلفلايه على بصلايه، وهقوم ايه طحنهم في الكبه، متطحنهمش في الخلاط عشان ميبقوش ميه، وتحطيهم على النار ويستوى فيهم، وحطي بقى البهارات، مقولكيش بقى على الريحه والجمال. بصوا كده يا حبايبي، الكبده اهي شغالها على النار، وتدوقيها مثلا عايزه ملحيه ريحتها جميله قوي. تمام. السجق بقى اهو معانا، حطينا الخليط اللي احنا طحناه كله. انت ممكن تقطعيه يعني زي ما انا عملت بالكبده، بس لما بتعمليه مع السجق بالطريقه دي بتطلع طعمها احلى. تمام. هتحط لها شويه برده بهارات، دي بقى هحط لها بهارات لحمه مش بهارات كبده، بتبقى معاها احلى. شويه شطه وشويه ملح وبس، ما تحطش خل ولا ليمون. تمام. وتسيبهم شويه ميه صغيرين قوي، تسيبها بقى تستوي بقى مع نفسها كده بقى حبايبي. هي ابتدت تسخن اهي، وحطيت البهارات اللحمه اللي زي ما قلت لكم والملح والفلفل، بس ما تحطوش زياده عن كده، والله العظيم بتطلع طعمها حلو. تحط لها ربع كوبايه ميه، شويه صغيرين بس عشان تستوي فيها. حطيت الميه وتسيبها بقى تستوي بقى مع نفسها. هروح بقى ايه اقطع البطاطس ونحمرها مع بعض، والكبده كده يعني ايه قربت اهي تستوي شويه. السجق بس اللي ظاهر، هي الكبده متقطعه عصافير صغيره خالص اهي، بس السجق بس اللي انا بحطه بس قطعه اهي. تمام. نقطع البطاطس ونرجع تاني نحمره بقى مع بعض. بصوا كده حبايبي، الكبده هتقرب اهي، السجق شغال، وانا جبت بقى مقليه وغسلت البطاطس. هنحمر بقى البطاطس مع بعض، هنحط بقى الزيت في المقليه ونولع عليها اهو يا حبايبي.
حطيت الزيت اهو واستنى لما هي يتقدح اهو. لو انت مش حابه السجق بالطريقه دي ممكن تحمريه، بس انا بنوع، بس انا ساعات بحمره وساعات بعمله كده. وممكن تقطعيه كله على الكبده بيبقى طعمه تحفه. تبع بقى ايه راحتك. انا بقى ايه نوعت، لان الاسبوع اللي فات كنت عاملاه محمر مع البطاطس مع الكبده، قلت بقى ايه اغير العيال شويه. تمام. الزيت اتقدح اهوت، انزل بقى ايه بالبطاطس. بصوا كده حبيبي انا حطيت البتاع اهو بطاطس. الكبده هي هتقرب. ريحتها جميله قوي قوي قوي. تعالوا بقى اتفضلوا معانا. قولوا بقى ايه رايكم. بصوا بقى السجق عشان ما بقلبهاش كتير، زي ما هو ما تهراش. تمام. انا بقلب كده ايه حاجات بسيطه كده، اما الخليط اللي عليه ده ينشف اعرف ان هو استوى اهو. بنقلب اهو في البطاطس. حاولوا في الاول يعني ايه تسيبيه شويه ياخد التحمير، ما تقلبوش عشان ما يتهراش معاكي. تمام اهو كله على النار اهو. القرن الاخضر اللي انا حاطاه مع الكبده ده بيخليها روعه، وحاطاه برده مع السجق، بس انا طحناه هو والبصل والفلفله والطماطمايه كله طحناه. يا دوبك حطيت ربع كوبايه ميه بس على الخليط ده وبهارات اللحمه والملح والفلفل، زياده عن كده ما تحطيش. هنا بقى حطيت الليمون وشويه الخل بزياده مع البهارات مع البصل مع الفلفله مع الطماطم. وفي مره هعمل معاكم الكبده بالرده برضه بعملها ازاي. تمام اهو حبيبي اهو. يا رب يعجبكم النهارده طريقتي في الاكل، هي حاجه بسيطه بس حبيت ان انا اشاركها معاكم. كده كل سنه بقى وانتم طيبين. بكره وقفه عرفات. بكره بقى نشوف ايه هنعمل فطار ايه بقى مع بعض عشان بكره صيام. امبارح بقى معلش اتاخرت عليكم وما نزلتش اي وصفه امبارح لان انا كنت بس تعبانه شويه. اهو حمر البطاطس وخلص ده وهرجع لكم تاني. اهو كده حبايبي السجق خلص. انا كده ايه قدمته. تاكلي بقى السجق مع الخليط اللي عليه ده اقسم بالله روعه، ريحته تحفه. شوفي انا كده مقدمه ايه معاه كاتشب. هطلع البطاطس والكبده وهوريكم تاني بقيه الاكل. بصوا كده حبايبي احنا خلصنا اهو. طلعت البطاطس والكبده بقى ايه تحفه، ريحتها جباره. اتفضلوا بقى اتغدوا معانا. حطيت ايه معاها كاتشب اهو، ولو عندك طحينه حطيها معاها عادي. تمام. وقولوا لي بقى رايكم في وصفتنا النهارده. عملنا الكبده العصافير اللي هي الاسكندراني، وعملنا السجق بالخلطه والبطاطس المحمر والكاتشب، يعني اكله تمام. تمام يا حبايبي. واشوفكم بقى في فيديو جديد ان شاء الله بوصفه جديده يلا سلام عليكم.